تعتبر الستيرلينج سايكل من إحدى الثيرمودايناميك سايكلز من الإي سي سايكلز أو الإكسترنال كومبشن. يعني ممكن يصير عندنا الهيت أديشن خارج نطاق السلندر اللي راح تسوي الورك. هي عادة راح تكون من 2 سلندرز و 2 بيستون. ميزة الستيرلينج سايكل إنه بيكون فيها مبدأ الريجنريشن، هذا أهم شيء فيها. طبعا الإفشنسي تبعتها قليلة، بس الشغله المهمه اللي استفادوا منها في الثيرموداينامكس اللي هو مبدا الريجنريشن، صاروا يستخدموه في الاوتو والديزل والبرايتون سايكلز. مبدا الريجنريشن بيحكي انه لما انت تكون في احدى اجزاء السايكل وبدك تسوي هيت ريجكشن، بدل ما تسوي هاي الهيت ريجكشن لبرا، جيب لك عنصر من عناصر الطبيعه بيقدر يمتص حراره وخبي فيها هاي الحراره، ولما تصير في جزء ثاني من السايكل بدك هيت اديشن، جيب هذا الريجنريتيف إليمنت واستخدمه. فاحنا راح يكون عندنا في هاي التجربه الريجنريتيف إليمنت هو هذا البستون، هو عباره عن بستون نفس الوقت ريجنريتور، او هو يعني عباره عن الريجنريتور عندنا. زي ما انتم شايفين هو عباره عن اقراص من الفلز، وموجود فيه ثقوب، وطبعا مش على نفس الهواء، مش على نفس السوى الثقوب. الهدف انه لما الهواء سخن يمر فيه ينجبر انه يغطي كامل الديسك، ونفس يخلص اول ديسك بعدين يغطي كامل الديسك الثاني عبين ما يروح على الاكزيت. بهاي الطريقه اللي بصير عندي انه بصير عندي هذا الديسك سخن، وبقدر استخدم سخونته في جزء ثاني من السايكل. هاي هي الوركينج سلندر. انا عندي هسه بصير عندي هون دوران، هاي عندي هون السلندر، وعندي هون الوركينج سلندر الثاني مربوطات بعض بكرانك بكام زي ما احنا شايفين، كام شاف. فهذا هو مبدأ العمل اللي عندنا. راح يكون عندي هنا قراءة الأمبير اللي راح يمر في هاي الريزيستنس. أنا طبعا عندي قيمة هاي الريزيستنس، فبالتالي بقدر أعرف الإلكتريكال وورك اللي قاعدة بتستهلكه الستيرلينج سايكل. هاي الجزء الويل هذا بيمثل لي شافت عليها لود. محصلة اللود اللي على هذا الشافت هي عبارة عن الوزن اللي عندي هنا ناقص قراءة الميزان النابضي الموجود هنا. السلام.